بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد البابلي والدرس الثاني من دروس ورشة سديل ميديا. ورشة سديل ميديا بنشرح فيها مقطع موشن جرافيك احترافي من إنتاج شركة سديل ميديا. خلينا نشوف مع بعض، هو مدته صغيرة تقريبا 15 ثانية. عندك منتج أو خدمة وتواجه صعوبة في البيع؟ خلنا نضبط لك فيديو موشن ونسوي لك الحملة وبأسعار في متناول يدك. ده المقطع اللي احنا شغالين عليه للناس اللي ما حضرتش الورشة من البداية. الدرس اللي فات حركنا بداية المشهد الأول، وعبارة عن بوكس عملنا له امتداد داخلي 3D، وبعدين البوكس ده بدأ يتكتب عليه اسم سديل ميديا أو اللوجو بتاعها، وبعد كده في شعاع بيطلع من ورا، وخلينا المربع ده ينقسم اتنين بالشكل ده اللي اشتغلناه في الدرس الأولاني. هنبدأ دلوقتي نشوف بداية أو تكملة المشهد الأول، ايه اللي هيتم في الشرح بتاع النهارده. هنبدأ شرح بسم الله، وطبعا زي ما عودناكم احنا بنعمل شرح مختصر في الأول، وهتلاقي تحت في الديسكريبشن أو في صندوق الوصف رابط للشرح المفصل، ومدته ساعة وست دقايق تقريبا. تمام. احنا علشان نعمل المقطع ونبدأ في تنفيذه، هنا موجود فيه سماعة، وهنا مثلا موجود البوكس ده. هنبدأ ان احنا ننفذهم في الشرح ده، وبعد كده بندخل على المشهد التاني. ده هيكون الحلقة اللي جاية ان شاء الله. اول حاجة انا هعمل كومبوزيشن جديد هسميه بوكس، على اساس ان انا ابدأ بصندوق الهدية. هعمله في الاول. اول حاجة بعملها بعمل شيب عادي عبارة عن مربع. تمام. لان هاخد نفس اللون اللي موجود في الصندوق ده، هيكون بنفس لون المربع ده، باخده بأداة الكتابة عادي. بعد كده باخد نفس اللون من أداة الكتابة كأداة مساعدة بس. بعد كده بعمل جوه الشيب نفسه كوبي للريكتانجل اللي جوه، بعمل له دوبليكيت، وبعدين اصغره بالشكل اللي انتوا شفتوه ده، وبعدين اغير لونه اللون الاحمر مثلا، وبعدين اعمل دوبليكيت للطبقه نفسها الاساسيه اللي هي جواها الشكلين اللي هو المربع الكبير، وبعدين افعل السنابنج بتلزق الشكلين في بعض بدون ما احتاج لتظبيط. فبعمل كذا نسخة، 3 نسخ، واجي على النسخة اللي في النص ادخل جواها واعمل دوبليكيت كمان للشريط اللي جوه، فبالتالي بقى شريطين اخليهم بالشكل اللي انتوا شفتوه ده بأداة التدوير. وبعدين اخد نسخة من الشكل ككل، وبعدين ارفعها لفوق واحذف منها الشريطة اللي بالعرض، فبالتالي هيبقى عندي الصندوق دلوقتي مكتمل الاركان زي ما انتم شايفين كده، او يعتبر بشكل مفتوح. هبدا ان انا اظبط الانكر بوينتس بتاعت كل ضلع من دول، بحيث ان هي تبقى ناحيه الطبقه الاساسيه اللي هي في النص. تمام. لو عندك سكريبت موشن تول، لو مش عندك تقدر ان انت تنزله من الوصف وتكمل معانا عادي. تمام. بظبط الانكر بوينت ناحيه الطبقه اللي في النص في كل طبقه، وبعدين بعد كده بربط كل الطبقات بالطبقه الاساسيه اللي هي في النص واسميها مثلا مين. تمام. هفعل ال 3 دي كاستم فيو بحيث ان انا اشوف انا بعمل ايه، وابدا افتح الروتيشن في الاربع طبقات اللي حوالين الطبقه الاساسيه، وابدا اعدل الروتيشن من المحور واي للطبقتين اللي على اليمين وعلى الشمال، ومن المحور اكس للطبقتين اللي فوق واللي تحت. بس قبل ما اعمل كده عايز اغير اللون بحيث ان الصندوق كله ما يبقاش نفس اللون، بحيث افهم او اشوف ما تبقاش الالوان داخله في بعض. تمام. ده اسمه 3D او فيك 3D او 2.5 دي، او يعني 2.5 دي مش 3 دي، يعني مش 3D كامل. ده يعتبر مفرغ بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده، فبالتالي بيديني شكل مجسم في النهاية كأني دلوقتي عملت بوكس. تمام. بقدر اتحكم في الروتيشن بتاعه من الطبقة الأساسية لأن كل الطبقات مربوطين فيها. طيب جميل. أنا دلوقتي عايز أعمل غطا للصندوق ده. هاخد نسخة من الطبقات كلها كنترول دي وارفعها لفوق بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه. طبعا الطبقات الجديدة اوتوماتيك بقت مرتبطة بالطبقة المنسوخة اللي هي مين 2. جميل. هعمل لها روتيشن من 2، بما ان كل الطبقات ماسكين فيها هتبقى كأنه صندوق تاني، بس عكس الاتجاه، هيبقى اتجاهه لتحت. تمام. وابدا اغير الوانه للون غامق نفس الدرجات بس درجه غامقه شويه من اللون، وبعدين بعد كده هضغط على مين 2 وابدا ان انا اكبرها شويه بحيث ان الغطا دايما بيبقى اكبر من الصندوق، وبعدين افتح البوزيشن وارفعها لفوق شويه. تمام. باجي بعد كده على الطبقات افتح السكيل بتاعها واشيل الترابط، وبعدين ابدا ان انا اصغرها. خلينا نشوف بشكل مقرب اكتر من الكاستم فيو. لاحظوا ان هي دلوقتي صغرت شويه، فبالتالي حصلت على غطا للصندوق بتاعي. تمام.
ابدا انزل الصندوق ده بوزيشن، فبالتالي لو هو مظبوط على نفس البوزيشن بتاع الصندوق الاولاني، لانه نسخه منه اصلا انا ما عملتوش بس غير روتيشن، فبالتالي هيبقى مظبوط 100%. يبقى انا كده عملت الصندوق بتاعي اللي انا هحركه جوه المربع اللي هو ثلاثي الابعاد اللي عملناه الحلقه اللي فاتت. تمام. طيب الصندوق ده ليه فيونكة، هي معمولة في المقطع الأصلي بشكل غريب كده. احنا هنحاول ان احنا نعمل فيونكة حقيقية، اوريكم ازاي بعملها زي الشريط القماش بتاع الفيونكة الحقيقية على اي صندوق. الاول بجيب اداة البين تول وافتح طبقة جديدة جديدة خالص، ما برسمش اي على اي طبقة تانية، وارسم شكل فيونكة عادي جدا جدا بأداة البين تول، سواء خدت منك شيب او اتنين او تلاتة مفيش اي مشكلة. شيل الفيل وخليها ستروك، وبعدين اتأكد ان الكومبوزيشن بتاع البوكس عندك 3 دي، وبعدين حولها ل 3 دي وزود ادخل على جيومتري اوبشن، هتلاقي في حاجه اسمها اكستروجن ديبس، زودها مثلا، خلي قيمتها 50 او 70 على حسب ما انت عايز عرض الشريطه بتاعتها ايه، واربط الطبقه دي في الطبقه مين اللي هي الاساسيه او اللي هي ارضيه الصندوق، لان طبعا مرتبط بيها الغطاء ومرتبط بيها كل اركان الصندوق، فبالتالي الفيونكه لما ترتبط فيها هي كمان هيبقى كل صندوق مربوط في الطبقه دي. ببدا ان انا اظبط الموضع بتاعها والمقاس بتاعها، تقدر ان انت تعمل سكيل او بوزيشن زي ما انت عايز، وهاجي دلوقتي ادخلها جوه الكومبوزيشن الاساسي بتاعي او المشهد الاول بتاعي. دلوقتي انا عايز ادمجها بقى تبقى زي اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. اعمل ايه؟ هدخل جوه الكومبوزيشن الاساسي. اول حاجه انا هعكس اتجاه اللفه، لان احنا كنا عاملينها بالعكس، بدل ما هي تلف من اليمين للشمال احنا عملناها من الشمال لليمين. فالموضوع بسيط، مجرد ان انا بفتح الكيفرمات المسؤوله عن الروتيشن، وبدل ما هي لفه واحده بالموجب اخلي هي نفس اللفه بالسالب للمربعين الاثنين. وبعدين ادخل جوه كومبوزيشن بوكس واخد كل الطبقات كوبي، وبعدين اعملها بيست جوه الكومبوزيشن الاساسي، وافتح الشاي اوبشن واخلي كل الطبقات شاي ما عدا، او يعني متهدنه اخفيها ما عدا الطبقه الاساسيه اللي هي مين، وافتح البوزيشن لمين واسحبها للداخل في العمق زي ما انتم شايفين وانا فاتح الكاستم فيو. فبالتالي انا شايف ايه اللي بيحصل دلوقتي. هسحب الصندوق في التوقيت اللي فيه المربع ده ظهره للمشاهد، تمام. فبالتالي الصندوق هيكون مستخبي وراه. ببدا ان انا باداه الاوربت الراوند تول ببدا ان انا اشوف حوالين المربع ده او اشوف الفضاء اللي انا شغال فيه، والف حوالين الصندوق واحطه في الموضع المناسب يبقى ورا المربع اللي احنا عملناه في المشهد الاولاني، تمام. بعد ما يكون ورا المربع بالظبط هبدا ان انا ايه، اعمل له نال اوبجكت بحيث ان هي تمسكه مع المربع، تمام. بظبط موضعه، وبعدين كليك يمين في اي مكان فاضي واختار نول اوبجكت. نول اوبجكت هنا برضو بخليه وسط الصندوق ما بينه وما بين المربع. ليه عملت نول اوبجكت؟ علشان اخلي نقطة او الانكر بوينت كأن محور الارتكاز اللي هيلف حواليه الصندوق هو جوه المربع، فمش مرتبط بس مع المربع كده ارتباط عادي، لا انا ممكن اربطه ببيرنت عادي، لكن لما اعمل نول اوبجكت هتبقى مرتبط بانكر بوينت جوه المربع. وبعد كده النول اوبجكت نفسه بعد ما ارتبط فيه الصندوق اربطه هو نفسه بالمربع الاساسي او بالطبقه المسؤوله عن التحريك جوه المربع اللي هي الوش بتاع المربع، تمام. واجي في التوقيت المظبوط احدد كل طبقات البوكس بتاعي واقصها بحيث ان هي تظهر كانها لسه ظاهره ورا المربع بتاعي، تمام. اصبح دلوقتي لما المربع هيحرك معاه البوكس بتاعي، تمام. ممكن تضيف حركه للبوكس، اما مثلا تحركه في الروتيشن بعد ما يظهر يبدا ان هو يلتف شويه ما يبقاش ثابت، وفي نفس الوقت البوزيشن برضو بعد ما يظهر يبدا ان هو يتحرك شويه ما يبقاش ثابت. فبقى المشهد بتاعي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. جميل. برجع دلوقتي اشوف انهي طبقه في الالستريتور هي طبقه السماعه، تمام، وابدا ان انا اظهرها واسحبها لفوق. انا لاحظ دلوقتي ان في حركه جوه حركه السماعه، يعني التشات بوكس ده بيتحرك. ببدا ان انا دلوقتي كليك يمين على الطبقه نفسها وبعدين احولها فيكتور، اقول له كريت شيبس فروم فيكتور لاير، وبعدين اسميها مثلا باي اسم هيدفون مثلا، وبعد كده ادخل جواها هتلاقي فيه جروبات كتير جدا. الاول بسكريبت موشن تول اشيل الارت بورد اللي فيها، علشان كده هيلزمك ان انت تنزل السكريبت ده. بعد كده هبدا احدد الطبقات اللي جواها دي، ومجرد ان انا ضغط على الشيفت وبدأ ان انا احددها هيعلم لي عليها جوه الطبقه نفسها. فهبدأ اجمعها كلها جوه جروب واحد، تمام. واقدر ان انا اعمل لها او احركها او اعمل لها ترانسفورم.
لكن مش دلوقتي. بعد ما اظبط الطبقه نفسها هبدا افتح الكاستم فيو تاني، وافتح الجيومتري اوبشن، وازود الاكستروجن ديبس بتاع السماعه، فبالتالي بقت ثلاثيه الابعاد شويه. هبدا اظبطها على المربع بتاعي. طبعا لازم اروح لتوقيت المربع فيه يكون ثابت ما بيتحركش وانا بربط طبقه السماعه. ربطتها فيه. ابدا دلوقتي بقى احرك التشات بوكس اللي احنا جمعناه في جروبات. طبعا هو عباره عن الاربع طبقات، الثلاث خطوط زائد المربع اللي ورا، فبالتالي اربع ليرات متجمعين جوه جروب واحد. الجروب ده ليه ترانسفورم، بفتح السكيل وبفتح الروتيشن. ببدأ أحط كيف فريمات للسكيل والروتيشن بحيث إن هو يلف حول نفسه، ويبقى القيمة في البداية 0 للسكيل وسالب 90 للروتيشن، أو سالب 180 تقريبا. بعد كده بيتعدل معايا فهيديني حركة للتشات بوكس. كده انا خلصت حركة الصندوق وحركة التشات بوكس. هبدأ دلوقتي اشوف ايه اللي باقي عندي الطائرين اللي موجودين جوه ملف الالستريتور ازاي يتحركوا. طبعا ببدأ اعرف اماكنهم في جوه ملف الالستريتور او اعرف طبقاتهم. طبعا لو مسميين الطبقات مش هيحصل كده. الافضل طبعا يا جماعة ان انتوا تسموا الطبقات كل طبقة باسمها، يعني مثلا طائر بيرد، والجناحات مثلا وينج 1 وينج 2، وبعدين بيرد 2 وينج 1 وينج 2 وهكذا. فبالتالي تبقى انت بتشتغل وانت عارف. جميل. بربط الجناحات بجسم كل طائر، الجناحين بتوع الطائر في جسمه، وبعدين ببدأ بعد كده اعمل لهم روتيشن خفيف، لان المقطع الاصلي مش معمول بشكل قوي ان هو الجناحات دي بترفرف. كان ممكن اعملها 3D واخليها بترفرف فعلا للطائر، بتطلع فوق وتنزل تحت، كان هيبقى شكلها افضل من كده. لكن احنا بنعمل نفس المقطع بحيث نعرف ازاي تم عمله. جميل. بضيف الروتيشن ده للطبقه اللي فوق اللي هي الجناح اللي ورا، والطبقه اللي تحت اللي هي الجناح اللي تحت، ده في الطائر الاولاني. واجي في الطائر التاني اخد كل الروتيشن. طبعا مش هيحصل اي مشكله لو خدت الروتيشن كوبي، مجرد انت تاخده كوبي وبعدين بعد كده تنسخه في الطبقة التانية تدخله، مفيش اي مشكلة. تمام. ابدأ دلوقتي احرك جسم الطائر بوزيشن. تمام. باجي على الطائر نفسه ابعده وبعدين اديله انكر بوينت، سوري، كي فريم للبوزيشن، وبعد كده كي فريم تاني في نص المشهد كأنه اتحرك نص المشهد، وكي فريم تالت لاخر المشهد، واعمل لهم كيرف خفيف كأن الطائر بيطلع من أسفل إلى أعلى بالشكل ده. تمام. الطائر التاني نفس الحكاية، بس الأفضل يكون عكسه، بحيث إن هو لو التاني بيطلع من تحت لفوق نخلي التاني من فوق لتحت، وهكذا. جميل. بظبط الجراف اديتور بتاعهم بحيث ان الطائر يعني يبقى سرعته مش واحده، يقف شويه في المنتصف كده كانه بيطير، وبعدين يبطأ شويه زي الطيور الحقيقيه كانها بتحلق في السماء كده. وده السر ان هم ما حركوش الجناحات قوي، لانه ده يعتبر تحليق مش طيران. جميل. طيب حركت الطيور، هاجي بعد كده على حركة العدسة، أعرف طبقة العدسة رقمها كام. بعد كده أبدأ إن أنا أخدها أخليها الطبقة الأولانية، لأن طبعا العدسة لازم تكون أمام كل المشهد بحيث إن هي اللي هتكبر المشهد من وراها. طيب أكبرها إزاي؟ باجي أعمل adjustment layer عادية جدا، كليك يمين نيو ادجستمنت لاير، واحط لها تاثير اسمه ماجنافاي. ماجنافاي ده هو العدسه، بيعمل لي دايره في نص المشهد كانه عدسه. تمام. بفتح انا البوزيشن بتاع الماجنافاي ده بتاع السنتر. لاحظ ان انا عملت هنا كي فريم، الت وكليك على الستوب ووتش بتاع السنتر، فبيفتح لي الاوبشن بتاع السنتر نفسه. بربطه فين؟ بربطه في البوزيشن بتاع العدسه، بعد ما اظبط طبعا مكان الانكر بوينت بتاعته لازم تكون في نص العدسه، لان الدايره هتتنقل هتبقى في نصها. لاحظ هنا ان الدايره بدات تكبر ورا العدسه. اخليها الافضل تحت العدسه عشان ما تكبرش العدسه نفسها او جسم العدسه يعني. فدلوقتي التكبير بقى شغال معايا، لكن لاحظ هنا ان هي مقعره شويه. التقعير ده ما بقاش بس مجرد ان هو تاثير الماجنافاي، لا، ممكن تحط تاثير اسمه بلج. التاثير ده بيعمل تقعير شويه، او يعني ايه، تشويه للمنظر اللي جوه العدسه كانها عدسه حقيقيه، او بتدي شكل كويس شويه، يعني يدي المشاهد فكره كأن العدسه دي بتكبر يعني فعلا. تمام. بظبط طبعا مقاس بتاع البلج ده، وبعدين بربط البوزيشن بتاعه برضو في السنتر بتاعه في البوزيشن بتاع العدسه نفسها.
بضغط على الالت وبعدين كليك على الستوب ووتش بتاع السنتر واسحبه على البوزيشن بتاع جسم العدسه. تمام. دلوقتي هاجي افعل بقى الطبقه الاخيره اللي هي الشكل الزجاجي بتاع العدسه، وطبعا لازم تكون فوق التاثيرات دي كلها، واخليها من نوع سكرين او لايت، بحيث ان يبقى في مزج للالوان، واقلل الاوبسيتي بتاعتها شويه كانها ازاز حقيقي بيمر على اللي تحت العدسه فيكبره ويبان معايا بالشكل ده. ابدا احرك العدسه نفسها، اشوف التوقيت المناسب اللي هتدخل فيه العدسه وادي كي فريم للبوزيشن. جميل. اكبر حجمها شويه بحيث ان هي لما تيجي تكبر الصندوق اللي تحتها فعلا ويبان كده قدام المشاهد ان هي كبرت. وبعد كده بدي كي فريم تاني للبوزيشن وانا بنقلها على السماعه او المنتج التاني، وبعد كده بدي كي فريم تاني للبوزيشن وانا بنقلها بره المشهد بتاعي. تمام. دلوقتي بعمل لها روتيشن في بدايه الدخول، ان هي تبدأ تلف كمان لما تدخل على المنتج هتبقى بالشكل ده مثلا، وبعدين تبدأ ان هي تلف الناحية التانية وبعدين تبدأ تطلع من المشهد. تمام. ده زي المقطع الأساسي بتاعنا. جميل. هبدأ أظبط المساحات وخصوصا التوقيت، لأن التوقيت مهم جدا، لأن احنا ملتزمين بسكريبت صوتي، فبالتالي لازم أظبط التوقيت على السكريبت الصوتي بتاعي. كل ده لسه ما عندناش حتى الثانية الثالثة. تمام. ولسه كمان الشغل موجود في المشهد الاولاني. في دلوقتي بارتيكولارز جوه الطائر، لما بيطير بيطلع من وراه نقط بسيطه كده. بعمله ازاي؟ كليك يمين وبعدين نيو سوليد وبعدين اروح على سكريبت اسمه سي سي سيستم بارتيكولار سيستم. تمام. بسحبه على السوليد اللي انا عملتها، وافتح بروديوسر، ومن بروديوسر هتلاقي بوزيشن. تمام. هروح على التوقيت المناسب اللي هو الطائر يكون موجود فيه جوه الشاشة، وبعدين افتح البوزيشن بتاع الطائر، وبعدين اروح على السوليد وهلاقي البروديوسر والبوزيشن، اضغط عليها اضغط على الالت وكليك على الستوب ووتش اللي جنب البوزيشن. هربط البوزيشن بتاع السنتر في البوزيشن بتاع الطائر. جميل. فهتبدأ يتحرك معايا الشرار ده. هاجي بعد كده ادخل على النوع بتاع البارتيكولارز نفسها، بدل ما هي لاين هخليها فيدد سفير عشان تبقى نقط، واغير لونها للابيض، واصغر الحجم اخليه اقل شويه، فبالتالي هتطلع زي ما انتم شايفين كده قدامكم. الطائر بيطلع نقط بسيطه طول ما هو طاير زي سباركلز كده او نجوم يعني. ببدا ان انا اظبط عدد السباركلز دي او حجمها. ممكن مثلا السايز يكون اكبر شويه فبالتالي تظهر معايا بالشكل اللي انتم شايفينه ده. فبالتالي لما الطائر هيظهر برضو علشان الحبيبات دي ما تظهرش قبل الطائر، بظبط حاجه اسمها في الفيزيكس، بدل ما هي اكسكلوزيف يعني اكسكلوزيف، ايوه، اللي هو بدل ما هو انفجار يعني اكسبلوجن سوري، هتبقى حاجه اسمها فورتكس او فراكتال ديكوريتيف تقريبا. تمام. بعد كده هتظبط معايا، هتبقى بتمشي ورا الطائر او هتبقى بتنزل كأنها الطائر بيمشي، والحاجات دي بتتساقط منه، او السباركلز دي بتتساقط منه، بتدي سحر معين كده للمقطع بتاعي. تمام. بعمل نسخة منها تاني واظبط بقى البوزيشن، بدل ما هو كان مربوط بالطائر الاولاني اربطه بالطائر التاني، فبقى الطائر التاني برضو يعمل سباركلز كده طول ما هو طاير. تمام. بعمل منها نسخة تالتة كمان، وابدا ان انا احطها عند العدسة. طبعا اخليها جنب كل واحدة جنب الطبقة بتاعتها. النسخة التالتة برضو بربطها بالبوزيشن بتاع العدسة، فبالتالي اثناء خروج العدسة هيبدأ السباركلز برضو يتساقط منها. كده انت عملت البارتيكولارز بتاعة الطائر الاولاني والطائر التاني والعدسة. جميل. باجي بعد كده المشهد ظبط معايا في هنا زي انفجار كده بيحصل اثناء خروج الضوء نفسه لما بيجي يخرج بيطلع منه كده زي الالعاب الناريه. ازاي بتتعمل؟ انا بروح على البيرس ريت واعمل له كي فريم بصفر، وبعدين كي فريم باربعة، وبعدين كي فريم بصفر، فبيظهر معايا زي ما انتم شايفين كده زي الالعاب الناريه. تمام. فبظبط بقى بدل ما هو لاين جوه البارتيكولار نفسه بخليه فيدد سفير، وابدا ان انا اظبط حجمه، ما تخلوش صغير شويه، خليه كبير شويه عن اللي فات علشان يبقى باين. في نفس الوقت الجرافيتي ابدا ان انا اقللها واخليها برضو انفجار مش فيرتكس ولا حاجه، فهتظهر معايا بالشكل اللي انتم شايفينه ده. ممكن الجرافيتي تقل شويه علشان
القطع دي تتناثر في الهواء بدل ما هي تنزل لتحت، لا تمشي في مسارها عادي. تمام. وابدا ان انا اظبطها بحيث ان هي تظهر معايا زي ما تكون انفجار بالشكل ده. تمام كده انت عملت المشهد الاولاني بالكامل بعد ما تظبط القطع بتاعته. لاحظ دلوقتي ممكن اقلل الاوبيسيتي بتاعت كل بارتيكولار شوية عشان يتظبط اكتر من كده. تمام كده يعتبر انت عملت المشهد بالكامل، ما فاضلش فيه اي حاجة. المشهد اللي جاي المفروض ان احنا هنبدأ بقى ان احنا نقسم نضم الطبقتين دول على بعض علشان يبقوا طبقة واحدة. تمام. هنا انا بقلل الاوبيسيتي بتاعت كل طبقة من البارتيكولار، بخليها 70%، فعلشان ما تبقاش شكلها سيء. كده انتهت حلقتنا، وان شاء الله نعمل المشهد اللي جاي، انتظرونا. شكرا لكم، كان معاكم محمد البابلي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.